شوف ما شاء الله الميول، شوف تحت الارض. اغرف دخيله. ها ها يلا ما عندي غير سرعه. ها اغرف. شوف الميول، شوف الميول ما شاء الله، شوف الميول ما شاء الله. ها بس مكه خايسه. روح اغرف بمريم، روح بمريم، روح اغرف ميول بمريم. يلا عليكم اغرف اغرف ما تروح ميول. ما يروح. يلا عليكم. ارجع لا ترجع. ما عليك، تحت ما تروح مكان، تحت الراد واقفه. تحت الراد واقفه، ما اعرف ما تروح. اسحب خيط شويه ما يروح خيط. يلا روح بعد عبد الخيط. روح ما يروح. روح غرف بمريم، غرف عاشو، غرف بوي. تحت صوب ثاني ابو مريم، صوب ثاني، تحت صوب ثاني، تحت صوب ثاني. هاي ما ابي غرق. غرف ميول. هاي يلا شابش. بتي لا ارجع. ما في لا تفوت على الخيط. ها يا صيمه. هاي الصيمه. ارجع داش سرعه، خلي التليفون عنك. ارجع داش. هو بين ما يوصل صندوق 300.